بهالفيديو راح نتعرف سوا على كيفية شراء استضافة ووردبريس من شركة WP Engine الشهيرة والقوية بشكل مختصر وسريع. خلونا نتعرف سوا على خطوات شراء استضافة ووردبريس من شركة WP Engine بشكل عملي، لكن بعد الشارة. تابعونا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة والتسليم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. وبعد، كيف حالكم إخواني؟ اليوم راح نتعلم سوا كيف نشتري استضافة ووردبريس من شركة WP Engine القوية جدا. شركة WP Engine شركة يعني قوية جدا وميزاتها رائعة، يعني بصراحة شركة لا يعلى عليها، لكن عيبها الوحيد إنه أسعارها مرتفعة. نحن راح نحط الرابط إن شاء الله بالديسكريبشن، تدخل على الصفحة الرئيسية أو البرايسنج إذا حبيت تدخل، نفس الشيء تماما. راح يطلع عندهم 4 خطط. فعندهم ستارت اب، جروث، سكيل، وكاستوم. فعن يعني دي للصغار، رجال اعمال والمتوسط. فبيقولنا اذا خطة سنوية في عن دفع شهري. هنا مثلا الدفع الشهري، وهنا الدفع السنوي. زي ما انتم شايفين نحن نفضل دائما السنوي. وهنا اذا حبينا نغير العملة، دولار، يورو او غيره. فإذا حبينا نطلع على معلومات عن الشركة، عن الخطط، فعنا ستارت اب بتجي صار $30، عاملين لنا خصم $25، يعني تقريبا $300 بالسنة. بتتحمل الخطة الأولى 25,000 زائر بالشهر. بيأمنوا لنا 10 جيجا هارد زي السي مثلا أو كذا، عشان يسع موقعك. وعندهم هنا موقع واحد فقط الخطة الأولى، أما الخطة الثانية 10 مواقع، الثالثة 30. والباندويث الشهري مسموح حتى 50 جيجا، يعني عدد جيد. وبإمكاننا إذا حبينا نطلع أكثر نضغط على كومبار أو الفيوتشر، نطلع على كل البيانات. زي ما احنا شايفين هنا عدد الزوار الشهري 25 100 400 مليون. الهارد 10 جيجا، 20 50 100 جيجا للواحد تيرا. الباندويث بالشهر 50 جيجا لكمية نقل البيانات، يعني كل واحد بدخل، كل زائر بدخل بيتصفح صفحة، صفحتين، 3 مثلا، حسب حجم الصفحة. فدي 200 جيجا، 500 جيجا بالشهر، 400 جيجا بالشهر. في عنا سايت انكلود، موقع واحد 10 مواقع، 30 موقع، اكثر من 30 واكثر من 30. وهنا يعني كل مواصفات، مثلا شارحين مثلا CDN جلوبال CDN. CDN ده كلاود فلاير، مثلا بيحطوا لك موقعك على عدة سيرفرات افتراضية حول العالم، ده بيعطي سرعة. ستوديو بريس سيم بيعطوك أكثر من 35 ثيمة، عشان إذا عاوز تعمل لاندنج بيج أو تصمم ثيم للموقع. وبيج ترحيل تسريع الصفحات كله زي ما انتم شايفين. هنا مثلا SSL Certificate اللي هي HTTPS، يعني كل مواصفات ممتازة. إذا حبينا ننزل نشوف سمارت بلاجن مانجر، يعني جلوبال ايدج سيكوريتي، يعني الحماية قوية. وجيو تارجت، يعني اديشنال سايت، ادوات اضافيه. هنا في عندهم مالتي سايت ووردبريس، بامكانك هنا ترفع عده مواقع زي ما قلنا ووردبريس عليها. وهنا برضو نفس الشيء، وهنا في اضافات. اذا حبينا نشترك مثلا في الخطه الاولى نقول له جيت ستارتد. الان هنا بامكاننا نغير الخطه اذا حبينا، دي ستارت اب مثلا. انوال، في عندنا شهري هنا وهنا السنوي. هو اعطينا شهرين مجانا زي ما احنا شايفين. في عنا هنا المواقع، مثلا إذا حبينا نضيف راح ياخدوا زيادة، يعني السعر راح ينضاف فورا. فنحن نفضل مثلا كل موقع حوالي $200، فلا خليه موقع واحد، ما تضيفوا شيء. وكل الإضافات دي ما منحددة ولا واحدة، دي حماية إضافية مش عاوزينها. الآن كومباني، اسم الشركة ده اختياري، إيميل، الاسم الأول، الكنية، الداتا سنتر وين عاوز يكون السيرفر بتاع الاستضافة، حسب الأقرب جغرافيا لزوارك. إذا كان زوارك بأمريكا اللاتينية أو أمريكا بنضغط هنا. وإذا كان مثلا زي زوار العرب بنحط يعني جيرماني أو بلجيوم. وإذا كان شرق آسيا أو كذا بنحط، بإمكاننا نحط مثلا تايوان. نحن مثلا نحط جيرماني.
وهنا اكونت نيم، اسم الحساب بتاعك حط الاسم. هنا معلومات الدفع، فالاسم مع صاحب البطاقة، هنا رقم البطاقة اللي بيجي 16 رقم، وهنا تاريخ الصلاحية، شهر، سنة، الرمز الأمان بيجي 3 أرقام، وهنا العنوان صاحب البطاقة، تكملة العنوان ده يعني مش واجب، اختياري. هنا مثلا تختار الدولة اللي حضرتك فيها، الولاية تختار إذا كان في ولاية بتختارها. هنا المدينة، هنا الزيب كود بإمكانك تحصله من جوجل. بعد ما نخلص نعطيه I have read agree، بعطيه create my site. إذا حبينا نتأكد عشان نشوف بالنسبة للحساب $300 صحيح، 25,000 زيارة، 10 جيجا، كله نظامي. بنشوف كله نظامي $300 مع الضرائب، ما في ضرائب يعني. نعطيه create my site، مجرد ما نضغط عليه بيرسلنا ايميل، بندخل على الشركة على ال WP Engine بعد ما يتم الشراء، ونعطيه sign in. الآن بنحط الإيميل وبنعطيه remember me next، بطلب كلمة السر مثلا next. هنا بنحط الباسورد وبنعطيه sign in. مجرد ما نعطيه sign in بيدخلنا على مثلا نحن على التعيين، طبعا بدي يعطيه خطأ، فدخلنا على الداشبورد بتاعتنا. وبعدها بنعود بنشوف بإمكاننا نشوف الداشبورد، بنشوف كل البيانات اللي نحن حطيناها. بعد ما حطينا الساين ان سجلنا دخول، بتطلع لنا الداشبورد هنا وبنطلع على كل شيء يعني بياناتنا. وبكده يكون شرحنا ال WP Engine على نظام ووردبريس، تثبيت هوستنج بتاعت ووردبريس. السعر يعني مرتفع قليلا، لكن اكيد خدماتها عالية جدا جدا وينصح فيها. ولكن دي يعني اللي بخاف على موقعه في حماية مشددة يعني فينصح فيها الصراحة. لكن مشكلتها زي ما قلنا للمستخدم العربي بيكون سعرها مرتفع، ولكن تتحمل زيارات، تتحمل حماية كذا. وبكده نكون شرحنا كل شيء عن WP Engine هوستنج ووردبريس. بالتوفيق لنا ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.